انا من الثمانينات الراني، وكلهم خدمت معاهم، اللي يحكي عليهم كلهم خدمت معاهم، que ce soit adjoint ولا que ce soit انا في l'équipe espoir، معناتها l'antichambre l'équipe première، وهو في l'équipe première، وشفتهم واش يخدموا. لا، الاغلبية قبل كنا نخدموا بعد. لا، انا خدمت معاهم، مش فرج، خدمت معاهم ونعرفهم علاش يمشيوا وعلاش يجيوا وكيفاش يحضروا. والتو راني وكيفاش يحضروا في ال séance نتاعهم، كيفاش يحضروا في ال séance نتاعهم، وكيفاش يتاقلموا مع جوارات. كانت قبل حاجة وتوا حاجه، توا staff كامل يخدم travail scientifique. اي توا خير. قبل على football de haut niveau. مع كل احتراماتي اللي خدموا قبل، اللي هما vraiment les doyens تاع الكره التونسيه، mais كنا نخدموا بعلي. انا كنت نخدم بعلي، كنت نخدم قبل كيما هكا في l'équipe nationale junior، وكنا في l'équipe nationale senior. كي l'équipe nationale senior مراد يبدا يصفر في الماتش ويذكر ناصر، نبدا نجري على ال touche باش ال joueur ما يطيحش في ال fosse. الجوارات واحد يترينا بال maillot l'Espérance والاخر يترينا بال maillot ال Club ولا ندري شنو تقول لي ولا نهار نقيسوا ال terrain اللي نلعبوا فيه. تي هذيك. هو معناتها que ce soit في الجمعية، دقيقة سامحني، رانينا في l'Espérance، رانينا في ال Club، رانينا في l'Étoile، رانينا في ال CSS، on a participé قداش من Coupe d'Afrique، انا كنت معاهم في ال Coupe d'Afrique، قداش من شاركنا من Coupe du monde junior، que ce soit junior وال senior. كرة تطور. on a eu des titres que ce soit في ال Coupe arabe. اما نقول لك بصراحه، كنا نخدموا بعلي par rapport توا كل شيء chronométré، نتريناو بال GPS توا.